بسم الله الرحمن الرحيم. هنا هنتكلم على ال API Plan 53B. اللي فات قلنا ال A، المرة دي هنقول ال B. نفس الكلام، قلنا ان هو بنستخدم مع اتنين ميكانيكال سيل دبل، وهو عندنا بارير مضغوط فبيخش ما بين الاتنين زي ما شرحنا في الفيديو اللي فات. طيب، ايه الاختلاف ان هناك كنت مصدر الضغط هو خط نيتروجين او اسطوانة نيتروجين. لا، هنا انا هستخدم حاجة تانية اسمها بلادر اكوميوليتور. بلادر اكوميوليتور يعني اللي احنا شايفينه قدامنا ده، اللي احيانا الناس بتسميه بلادر في او بالسيشن دمبر، وده بيكون عبارة عن بالونة بنملاها نيتروجين هي اللي تضغط. طب تعال نشوف ادي طريقة شغلها. البالونة الصفرا دي، اللي اصفر ده نيتروجين، انا بملاها نيتروجين، واللي هو اللون اللي تحت ده بيبقى السائل بتاعي. لما الضغط يزيد هي البالونة بتنكمش، ولما الضغط يقل بتفرد عشان تعلي الضغط تاني. طيب، ده منه شكل، ده شكل تاني اهو، ممكن تبقى مدورة، ممكن تبقى مستطيلة. اما ده هنتكلم عليه في الفيديو اللي جاي، ده اللي هو البيستون اكوميوليتور. دول الثلاث انواع بتوع الاكوميوليتور. تمام كده. احنا في الحالة اللي معانا هنستعمل البلادر، سواء اليمين اللي في الشمال او اللي في النص. طيب تعال نشوف الدايرة بتاعتنا. الدايرة بتاعتنا اهي، قلنا بتوين لازم يبقى عندي اتنين ميكانيكال سيل، والبارير اللي ما بينهم يكون مضغوط. طريقة الضغط هي الاكوميوليتور. تمام كده. ادي الخروج من البامب، راح على السيل بوت والكولر، وبعدين رجع تاني. ايه اللي انا عملته؟ انا عندي هنا اكوميوليتور اهو، ضغطت بيه الدايره بتاعتي او السيل بوت بتاعتي، ويبقى عندي بريشر جيج برضو، بريشر ترانسميتر، كل الكلام ده موجود. ده اسمه البلادر اكوميوليتور، ده اللي بضغط بيه الدايره. المره دي مش اسطوانه اكسجين، النيتروجين. طب تعال نشوف الدايره بتاعتنا اهي. ادي الميكانيكال سيل، ادي اللي طالع من الميكانيكال سيل هيلاقي تي اي تمبريتشر انديكيتور، وبعدين بي اي اللي هو بريشر انديكيتور، حاجه تقيس الضغط وحاجه تقيس الحراره. دخل، راح على كولر برد، طلع من الكولر. الكولر طبعا داخله خط ميه وخارجه خط ميه، ولو عايز اصفيه في درين. طلع من الكولر، راح على الميكانيكال سيل. وهو رايح على سكه الميكانيكال سيل لقى جاي له ضغط من البلادر اللي هو مضغوط نيتروجين، بيعلي ضغطه اهو. شفناها كده بيعلي ضغطه ازاي لما الضغط يقل، وبعدين يتقابلوا الاتنين. الضغط ده هو اللي يروح للميكانيكال سيل. يبقى انا كده ميكانيكال سيل بتاعي اصبح الاتنين، المسافه اللي ما بين الاتنين ميكانيكال سيل اصبحت مضغوطه عن طريق ايه؟ عن طريق البلادر اللي هو اللي شايفينه بيتحرك ده. طيب، اللي احنا شفناهم دول المكان اللي بشحن منه، ده لو عايز ازود البارير بتاعي، وده لو انا عايز ادرن، وده لو انا عايز اشحن نيتروجين للبلسيشن دمبر. تعالوا نبص شكله في الحقيقه اهو. ادي البلادر بتاعنا اهو، بيبقى اسطوانه كده جنبه هو وكولر. طيب، وخط رايح على البامب وخط راجع من البامب بتاعنا. طبعا غالبا بندخل من تحت وبناخد من فوق، الراجع بيبقى من فوق. طيب، تعال نقول بنستخدمه امتى. قلنا بنستخدمه ان البارير يبقى مضغوط، بستخدمه عن طريق اكوميليتور، بستخدمه مع الدبل ميكانيكال سيل. ادي اللي طالع من البامب اهو، رايح على الكولر، دخل على الكولر اتبرد، لقى نفسه وهو بيتبرد وهو طالع لقى في اكوميوليتور بيزق الضغط بتاعه اهو، فبيعلي له الضغط ويرجع على البامب تاني. تعالوا نشوف. قلنا بنضغط عن طريق بلادر اللي هو اللي قاعد فوق. ادي البلادر، تمام اهو. ادي البلادر بيرفع الضغط. طيب، وادي الكولر اللي بيقلل الحراره. ادي ده تمبريتشر ترانسميتر، وادي بريشر ترانسميتر، حاجه تقيس الحراره وحاجه تقيس الضغط. ادي اللي طالع من البامب، رايح على الكولر، جاي من الكولر، وهو راجع من الكولر دخل على البامب بس كانت رفع ضغطه. تاني شكل كمان. ادي اللي طالع من البامب، دخل على الكولر، لقى الكولر اهو سقع عن طريق المية اللي داخله والخارجه، وهو خارج من الكولر طالع لقى نفسه رايح على البامب. بس انا زودت بلادر في الدايره دي. ادي البلادر بتاعي اهو اللي مضغوط نيتروجين، ضغطه اعلى من ضغط السيستم،
فالنيتروجين ده هيعلي ضغط السيستم بتاعي، اللي اهو شفت راح منين، اهو دخل على نفس الخط اللي راجع على البامب فراح على البامب. شكل كمان ادي البلادر بتاعي اهو تاني اهو، ده اللي بيرفع الضغط في نفس الدايرة اللي اتكلمنا عليها، اللي هو في خط رايح على البامب وخط جاي من البامب داخل على الكولر. ادي البلادر بتاعي مكوناته بقى، شوف الدايرة دي كولر وبلادر اللي قلنا عليه اللي هو عبارة عن بالونة كاوتش جوه مضغوطة نيتروجين زي دي كده بالظبط، ولها منطقة بلف شحن من فوق وبلف درين من تحت، وعليها بريشر انديكيتور وتمبريتشر انديكيتور. ان شاء الله الفيديو اللي جاي نتكلم على ال API 53C.